بعد 20 سنة رجع انفتح ملف محرقة بوش حمود يلي مدعى فيها الوزير السابق فؤاد السنيورة والنائب السابق حبيب حكيم. بالحلقة الخامسة من ذاكرة لبنان حكينا عن حصانة النواب والوزراء، وحكينا سريعا عن ملف محرقة بوش حمود للليفيات، وقلنا انه مش مبين فيه حكم لهلا. حسب معلومات قضائية هالملف صار بإيد قاضي التحقيق الأول بجبل لبنان الأولى منصور. بس شو قصة هالمحرقة؟ بآخر الثمانينات وبأول التسعينات كان لازم يتعمروا 3 معامل معالجة نفايات، واحدة ببوش حمود، واحدة بالزهرية، وواحدة بمر بطرس كرمتين. يلي صار انه من ميلة ولا معمل بين فعليا، ومن تاني ميلة الدولة قررت تدفع تقريبا 79 مليار ليرة لبنانية يلي كانوا يساووا تقريبا 50 مليون دولار للشركة اللي مولت المشروع. يعني لبنان بده يدفع 50 مليون دولار كرمال مشي. يلي معروف من هالملف انه حبيب حكيم قبل ما يصير نايب كان رئيس اتحاد بلديات المتن الشمالية والأوسط. اتفق الاتحاد مع شركة إيطالية اسمها دانيكو لإنشاء 3 معامل معالجة نفايات بال 87، وكان مأمن تمويل المشروع ب 85% من قرض تجاري من مؤسسة ساتشي الإيطالية كمان بفايدة أعلى شوي من 7% على 5 سنوات، يعني لل 93. بيرجع بعد سنتين حبيب حكيم بيمضي عقد جديد بكبر معمل بوش حمود وبيلغي هوليك المعملين. بتبلش دانيكو الأعمال أول 89، بس حرب التحرير وحرب الإلغاء بيجبروها توقف. ب 91 تعمل دانيكو كشف عن الأضرار وبتقدم عقد جديد ب 13 مليون دولار زيادة ترجع تمشي المعمل. بين وضع البلد ووضع الليرة بيقرر الاتحاد ما يكفي بالمشروع وبيطلب من الدولة تساعده لتسديد ديونه. بال 97 فؤاد سنيورة وزير دولة للشؤون المالية بيوقع اتفاقية بين الدولة اللبنانية والدولة الإيطالية لتسديد الديون للاتحاد وكمان الزيادات والفوائد اللي تراكموا من وراء التأخير بالدفع. بهالملف في كذا آراء. من ميلة حبيب حكيم متهم بكذا غلطة. أول شيء إبرام عقود بصورة مخالفة للقانون وللأصول، لأنه بيقولوا إنه العقد انعمل بالتراضي بلا ما يخضع لأي رقابة. ثانياً تهمينه إنه ما تأكد من الأضرار قبل ما يعطي تعويض، وإنه قرر تسكير كل الدين مش بس قيمة الأضرار. وثالثاً تهمينه إنه مزور تقرير وإنه جبر مهندسين من الاتحاد يمضوا معه التقرير. ومن وراء أغلاط حبيب حكيم انجبرت الحكومة رفيق الحريري وفؤاد سنيورة كوزير سكر الدين بس كرمال لبنان ما يصير من الدول اللي ما بتسدد ديونها، خاصة مع بلدان نادي باريس. في آراء تاني بيقولوا إنه حبيب حكيم احترم الأصول، خاصة بفترة الحكومتين حكومة ميشيل عون وحكومة سليم الحوس بين 88 و 90، وإنه اختفى المشروع ب 93 وقت مجلس الإنماء والإعمار دخل وشركة سوكلين بلشت عملياتها بلبنان، وإنه وقتها هددوا الإيطالية بنادي باريس خالفت الحكومة المادة 52 من الدستور وقررت تتعاهد مع بلد آخر وتصرف من دون موافقة مجلس النواب. هذا الملف صار بإيد القضاء بال 98 وقت اجت حكومة تسمى تكنوقراط برئاسة سليم الحوس بعهد إميل لحود، وكان بوقتها ميشيل المور وزير داخلية. في وجهة نظر بتقول إنه هالملف انفتح كرمال من ميلة عهد إميل لحود يدور رفيق الحريري وجماعته، وكرمال المور يدور منافسه بالمتن حبيب حكيم، وإنه طلع حبيب حكيم بكبش المحرقة لأنه حريري هدد بفتنة لو توقف سنيورة بعد التحقيق معه. بالنهاية تنرفع الحصانة عن حبيب حكيم حسب المادة 40 من الدستور بسبع كانون الأول 1999، وبيتوقف بشباط 2000، بينفرج عنه من وراء أوضاعه الصحية، بيرجع بيظهره القاضي من السوان انتنسيف كرمال التحقيق، وبيرجع بيروح على المستشفى. ومن ميلة تانية وقفت ملاحقة السنيورة من القضاء العادي لأنه هو رجع وزير بحكومة الحريري بال2000، وب 2003 مجلس النواب بيقرر ما يلحق فؤاد السنيورة حسب المادة 70. وبعده الشعب اللبناني لليوم ناطر يعرف وين صار معمل النفايات ووين صاروا هالملايين الدولارات.